السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة. النهاردة هنعمل مع بعض طاجن بقى بامية. جميل جدا. بامية دي عندي انا مفرزناها عندي في الفريزر. انا بحب اعمل البامية في الطاجن، ما بحبش اعملها في الحلة. انا احب دايما ناكلها، هي معروفة يعني اللحمة البامية من نوع اللي هي بتحب الطواجن يعني. عادي عايزه تعمليها في الحله اللي هي الناس كلها بتعملها في الحله الاغلبيه يعني. تمام كده. انا عندي هنا توم، عندي طماطم، وعندي بصل، وعندي فلفل الوان، وعندي فلفل حامي. فلفل الالوان ده لو حابه تستغني عنه طبعا هو مش في الوصفه اساسا، هو دخيل علينا، بس احنا بيبقى عندنا ناس كتير بيقولوا عندنا الفلفل الالوان ده ومش عارفين ندخله في ايه، مش عارفين نحطه في ايه اللي ممكن تدخلي فيها فلفل الالوان. وبدام هو موجود عندي فانا بدخله لتعلية القيمة الغذائية لانه فيه فيتامين سي عالي جدا. تمام كده. فاحنا دلوقتي هنبدأ مع بعض، هنشوف هنعمل ايه. امسك البصلة بقى ونقطعها مكعبات بالشكل ده. كده خلاص المكونات جهزت معايا بالشكل ده. هنيجي بقى على البوتاجاز هنشوف هنعمل ايه. يلا بينا. رجعنا تاني، حطيت معلقة سمنة هنا وهننزل بقى بالبصل. يا دوبك البصل عندي تشويحة صغيرة، وهنزل بالثوم. كده تمام. هنزل بقى بالثوم هنا. ادي الثوم. برضو تشويحة صغيرة، وهننزل بالايه بالفلفل. الله الله على ريحة الثوم، بموت فيها ريحة الثوم كده وهي بتتحمر كده، ريحتها فظيعة، والبامية اساسا بتحب معانا الثوم. كده تمام. هنزل بقى بالفلفل. ما شاء الله، شايفين الالوان جميلة ازاي؟ الالوان دي بصراحة بتبقى حلوة للعين كده وتفتح النفس. معانا فلفل اسود، معانا كمون. طبعا الفلفل الاسود والكمون دول اساس، ومعانا شوية بهارات لحمة. كده خلاص، دي هي كده بس كده توابلنا. الله الله على الالوان ما شاء الله. هنزل بقى بالطماطم. الفلفل الحامي انا هحطه في الاخر قرب حاله، مش هقطعه، بس انا هحط هنا قطعتين صغيرين بس منه كده
يعني يدولنا ايه نسبة حرقية بسيطة كده، للي ما بيحبش طبعا الحراق يستغنى عنه. بس هي البامية بتحب يعني سنة حرقية بسيطة. انا هنا معلقة عندي على اللحمة، هسقيها بشوربة اللحمة وهديلها اللحمة بتاعتها. لو انتي يا حبيبتي طبعا ممكن تعمليها بأي شوربة عندك، ويا سلام بقى لو لحمة ضاني تتشوح كده على الجريل كده وتتحط معاها خرافة. هنزل بقى معايا بمعلقة الصلصة، وادي كده ايه معلقتين صلصة اهو. كده تمام خالص. هننزل عندي بقى بالبامية، ادي كده البامية نزلت عندي كده. هنزل عليها بقى بالشوربة سخنة عشان تفكلي بقى الايه البامية دي. هكون مشغلة الفرن عندي بعد ما ايه تتسبك البامية كده. كده حلو خالص. هسيبها تتسبك شوية، هحط لها الملح وهسيبها ايه تفك معايا وتتسبك شوية. على طول اصلا بتفك ايه في ثواني يعني. هنحضر معانا الطاجن. احط هنا الملح، اكلة سهلة وبسيطة ما خدتش مننا وقت ولا حاجة، وتغيير في نوع في طبخة البامية اللي انت بتعمليها في الحل. حلوة جدا اهي. هسيبها بقى تغلي شوية. هضيف لها برضو اللحمة عشان ايه اللحمة برضو تغلي معاها غلوتين ونحطهم في الطاجن. بسم الله. كده تمام. اهو كده تمام. انا بقى هغطيها تاخد غلوة كده كلهم مع بعضهم كده، مش محتاجة خلاص مني اي حاجة. هتاخد غلوة وبعد كده بقى هنحطها في الطاجن، ومن الطاجن هنحطها في الفرن. ولما تطلع معانا طبعا هنشوف شكلها ايه. فاصل ونواصل. كده يا حبيبي بقى البامية خلاص كده. انا هزودها شوية شوربة اهي، وهحطها بقى في الايه في الطاجن عندي. كده تمام، مش محتاجة مني اي سوائل ولا اي حاجة. هحط لها بقى قرن الفلفل على الوش. ودي كده قرن الفلفل انا فتحته فتحة صغيرة كده واحطه على وشها كده، ادخلها بقى الفرن تكمل سوا في الفرن. وان شاء الله بعد ما تطلع هنشوف شكلها بقى ايه. فاصل ونواصل. وكده يا حبايبي طاجن البامية طلع زي ما انتوا شايفين بالجمال ده، يشهي جدا والطعم طبعا احلى. شايفة المنظر في منتهى الجمال. يا ريت تجربيها وان شاء الله هتعجبك جدا جدا جدا. يا ريت لو عجبك الفيديو ما تنسينيش في اللايك، ولو انتي اول مرة تتفرجي عليا ما تنسينيش في الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. وكان معاكم مطبخ ما اقولكش. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.